زعلان؟ ليش الزعل؟ زعلان؟ انا اعتذر، بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر. الله اكبر يا سامع بها، يصير على بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر ما فاد. بس ارجع لخاطري وصير على نحري عطر، صير على جفني كحل، حليني بين السمر. تعبني ذرف الدمع بس ما طفالي الجمر. بركان في داخلي ويا خوفي لا ينفجر. شو مأخرك ما تجي؟ ما ظل إلك كل عذر، هلال جرحك كمل، ايه كمل واصبح بدر. الله الله. شو مأخرك ما تجي؟ هلال جرحك كمل، ايه كمل واصبح بدر. ما بعد ظل انشهد، ما بعد ظل انشهد، لا احكيها لا تستحي، قول انت طبعك غدر، الما عرف معنى العشق ما بعد احط له قدر. كانت درجتك 1000 بس هسه صارت صفر. صفر. طبعا لازم تصير صفر. تسلمين يا عمر، الله يخليك. الله يسلمك يا قلبي. تسلمين. هسه احنا وين راح نروح؟ احنا راح ننهي البرنامج غير؟ اكيد راح نروح ننام. طبعا. شو نخلي جوا روسنا؟ مخده؟ اخاف من المخده.